السلام عليكم شباب، رجعنا في فيديو جديد بحلقة جديدة من محاكي السوبر ماركت. خلونا نبدأ شباب، لا تنسون اللايك والاشتراك لنستمر. تحياتي للجميع، مشاهدة ممتعة. هاي هنا شباب وسعنا المحل، راح نشتري اثاث جديد ونعدل على المحل شباب. نزلنا فيديو سابق عن هاي اللعبة، لا تنسون تشاهدون، يطلع لكم هنا بالشاشة. خلونا نبدأ، let's go. خلونا نشتري الرفوف. طبعا شباب اللعبة جميلة كلش، تستاهل الواحد يجربها. اذا حبيت تنزلها مجرد تشوف هذا الفيديو اللي يطلع لك على الشاشة. هاي وصلة، خلينا نضبطها. لا تنسون اللايك والاشتراك. 50% من الناس قاعد يشاهدون بس ما يخلون تفاعل. لا لا شباب، ايش بيكم؟ ترى هو لايك ما يأخر اي شي. حاب اشوف نظركم بالقناة عن المحتوى اللي جاي انزله، اي لعبة تحبون انزل عليها، لا تنسون تكتبون لنا بالتعاليق. نخلي هاي هنا. نخلي هاي هنا بالوسطى. بعد ترتيب، بعد جمال. نجيب هاي وياها. هاي وصلنا لمستوى 9 مدري 8. هاي هم نخليها هنا. واو. خلونا نشتري الثلاجات. وين هنا نشتري من ذني؟ جيب 2. يلا لان هنا وصلا. خلونا نخليه اللي جاه. شباب التحكم شوي صعب. هاي الثلاجة الثانية. هاي وصلنا مستوى 8. نخلي الثلاجة اللي جاي. يا عودة. خلونا نشتري المنتجات. ايش نشتري؟ يلا خلينا نشتري كلهن، هي الدنيا خلصانة. هاي وصلنا للطلبيات. يبو يراد لنا عامل شباب. خلي المنتجات على مكاني شباب وارجع لكم. خلينا كل شي على مكانه شباب. هاي شنو هاي؟ منو مسويها لي؟ شباب انا جاي بايعهم بس على مود اوصل مستوى 10 خاطر اوظف كاشير. هاي وصلنا لمستوى 10 شباب، خلونا نوظف كاشير. وين وين وين؟ هذا هو، رخصها. سوينا هو سيجينا شباب. هذا هو اجى شباب، خلينا نشوف ايش قد ياخذ. هاك يا معود، قد ما تريد اخذ، بس تعال. هلا هلا بجاسم شباب، هذا سميناه جاسم الكاشير. خوش يشتغل شباب. شباب تعبت، اريد اوظف واحد يلم الزباين، كل شوي وذابينهم كوم زبال. شباب هنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون اللايك والاشتراك لنستمر. تحياتي للجميع، مع السلامة.